تعالوا النهارده بقى لما اقول لكم على محشي الكرنب الفلاحي، احلى اكله تدفي في الشتاء بخلطه رهيبه، وسر التسويه الصح اللي تخليه يطلع مستوي زبده ومفلفل في نفس الوقت، وازاي تطلعوا لونه احمر وجميل والرز ما يطلعش بره ابدا. ومعايا كرنبايه كبيره زي ما انتم شايفين كده، بجيب سكينه صغيره وبمشي حوالين الاطراف بتاعه الجزء اللي في النص ده، وابتدي اقور كده لحد لما اشيله. احاول ان انا اشيل الاجزاء اللي بتخلي الورق لازق في بعضه على قد ما اقدر. وطبعا الكرنبايه المفروض تكون متهويه شويه علشان يبقى ورقها حلو كده ويبقى مفرود ومش مكشكش معانا، لما نخبط عليها نحس انها مهويه شويه. الكرنبايه بتاعتي بشيل منها الورق اللي بره، لو لونه اخضر قوي او اكيد مش هسلقه ولا حاجه بشيله واصغر حجمها كده علشان تدخل في الحله اللي عندي، على حسب بقى حجم الحله بتاعتكم. انا سلكت منها كام ورقه كده علشان بس تدخل في الحله، وكده كده الورق ده كان لونه اخضر وكان متبهدل شويه. حله بقى فيها ميه بتغلي، بنحط فيها معلقه كبيره من الملح، معلقه كبيره من الكمون، وممكن نحط معلقتين من اللبن الحليب، ده اختياري. وننزل بقى بالكرنبايه بتاعتنا، بنحطها على الناحيه اللي تحت دي الاول ونسيبها لحد لما تبتدي تغلي. ده هيخلي الجزء اللي تحت يطرى معانا، وبعد كده لما نيجي نسلك الورق يتسلك معانا بسهوله. اول ما تبتدي تغلي كده بنسيبها تغلي بس 30 ثانيه، وبعد كده نقلبها على الناحيه التانية. بعد ما بقلبها لو محتاجه ميه بزود، انا ما بحطش من الاول ميه كتير عشان لما اجي اقلبها الميه ما تدلدقش بره وتبهدلني. بعد كده بقى بزودها ميه مغليه. اول ما الميه تبتدي تغلي بنبتدي نسلك الورق بتاعنا واحده واحده. الورقه بتتسلك معانا بسهوله، احنا بنسحبها بشوكه او بماسك بنلاقيها بتطلع معانا بسهوله. لو الورقه عصلجت وما طلعتش تبقى لسه شويه، لسه ما طريتش. هي اول ما بتطرى بتطلع زي ما انتم شايفين كده. طبعا دي كرنبايه يعني عاقه مش زي الكرنب بتاعنا في مصر خالص، بس هتمشي حالها معايا. انا جايبه منها 2 لان الاتنين منها بيعادلوا كرنبايه كبيره من الكرنب اللي عندكم. لما باجي احاول ان انا اطلع ورقه ما طلعتش معايا يبقى لسه، دي لسه كانت ناشفه كده شويه فسبتها شويه، والنار بتغلي. انا بهدي النار بس شويه وهي بتغلي كده، وابتدي اسلك الورق واحده واحده. طبعا الورق يا دوبك بياخد غلوه بنطلعه بنحطه فوق بعضه علشان يكمل سوا، مش لازم يستوي زياده في الميه، ممكن يكمل سوا بعد كده بره. لو حسيتوا ان هو اتسلق كويس واستوى تمام ويمكن اتهرق، لا حطوه بقى في ميه ساقعه بسرعه عشان ما يكملش سوا، او في ميه فيها تلج. حسيتوا ان هو ناقص سوا شويه حطوه فوق بعضه وهو سخن كده بيكمل سوا. بس هي ما بتاخدش وقت في الميه زي ما انتوا شايفين، انا بسحبها ورقه ورقه على طول. هو لما بيغير لونه كده وبتلاقوه طري شويه يبقى كده تمام قوي، ما تستنوش عليه يتسلق زياده علشان الورقه ما تبقاش متبهدله معاكم. بصوا بقى بحركها شمال ويمين ازاي مش متبهدله في ايدي. بناخد الورقه نحطها بالشكل ده ونشيل العنقود دهوت ونبتدي نلفها بالشكل ده. ودي طريقتي في تقطيع الكرنب، الطريقه اللي انا متعوده عليها طول عمري، ما بغيرهاش لان دي اسهل طريقه بالنسبه لي. ومش بحب اقطع الكرنبه بره قبل السلق نهائي، انا بحب اسحب الورق ورقه ورقه كده، ودي طريقه سهله وممتازه وناجحه كمان مضمونه 100%. بفرد بقى كل واحده وبقطعها المقاس اللي انتوا حابينه لصباع المحشي بتاعكم، يعني حابينه كبير صغير زي ما انتوا عاوزين. بصوا انا اوريكم كذا ورقه. بشيل العنقود ده، وطبعا الورق بتاعي زي ما انتوا شايفين يعني مش حلو قوي، فبشيل طبعا الحته السميكه اللي في الطرف دي بضحي بيها خلاص مش محتاجاها، وباخد الورق بتاعي وبقطعه. لو كرنبايه حلوه بقى من الكرنب بتاعكم، الورقه ممكن تعمل معاكم يعني كميه مش هتحتاجوا تقطعوا ولا تشيلوا منها حاجه زي ما انا بعمل كده. يعني هتاخدوا الورقه تبرموها وتقطعوها 3 والتلاتة هتقدروا تطلعوا منهم ورق. انما انا باخد اول 2 اللي هو الورق اللي هو الطري الناعم ده، وطبعا العرق التقيل ده ما اقدرش طبعا ان انا الفه فبرميه او باخده وبحطه في الحله من تحت، او ممكن اعمل بيه شوربه كرنب، يعني بنعمل بيه حاجات كتير. وناخد بقى الورق بتاعنا ونرصه جنب بعضه زي ما انتوا شايفين كده. بصوا الورقه بمسكها بايدي بحس انها شفافه، قادره اشدها ما بتتقطعش بسهوله. بصوا كده مسلوقه سلق مظبوط، لو اتقطعت جامد تبقى اتسلقت زياده وهتعذبنا في اللف، فخلوا بالكم ان المحشي ما يتسلقش زياده منكم. وطبعا في المرحله دي انتوا ممكن تخزنوه تحطوه في اكياس او في علب وتشيلوه في الفريزر، وممكن يقعد معكم في التلاجة لحد 2 يومين. هنجهز بقى خلطه المحشي بتاعنا، الخلطه الرهيبه بتاعتنا. هنحتاج نص كوبايه الكوبايه الا ربع من الزيت على حسب حجم الكرنبايه، محشي الكرنب بيحب الزيت شويه. ونحط معلقه كبيره من السمنه، لو سمنه بلدي بقى يا سلام ما اقولكوش. ومعايا هنا بقى 3 بصلات كبار، هو بياخد بصل كتير شويه، لو قدرتوا تحطوا 4 بصلات كمان يبقى حلو قوي. الكرنبايه الكبيره ممكن تاخد لحد 4 بصلات من البصل الكبير ده. بناخد نص كميه البصل، انا فرماه فرم ناعم كده في الكبه مش مقطعه على ايدي، ده بيدي للتسبيكه سمك كده وقوام حلو قوي. نبتدي بقى نحمر البصل بتاعنا. زي ما قلت انا حاطه سمنه عاديه، ولكن طبعا لو عندكم سمنه بلدي حطوها تبقى تحفه، ممكن تحطوا زيت
وحته سمنه بلدي تدي طعم رهيب وريحه رهيبه، ولا كانكم استخدمتوا زيت اصلا. المحشي عموما بيحب البصل، بس انا بحب احط فصين توم مفرومين مع محشي الكرنب شويه، ده بيديله نكهه حلوه كده وبيديله نكهه مميزه ومختلفه شويه، ودي طريقتي انا، ولكن الطريقه المعتاده بالبصل فقط. نبتدي بقى نحمر البصل لحد لما ياخد لون زي ما انتم شايفين كده، اللون البني الفاتح. اول ما البصل ياخد لون بننزل عليه بمعلقه كبيره من البابريكا، ومش هحط شطه دلوقتي علشان لو اتحطت في الزيت كده هتبهدل الدنيا وهتتعبنا جدا، فهحطها بعدين. رشه كده من السبع بهارات، ودي اختياريه، يعني اي بهار هتحطوه على محشي الكرنب غير البهارات الاساسيه اللي هي الملح والفلفل والكمون والكزبره، ده اختياري. حطيت معلقه كبيره من الكزبره بحطها في الاخر شويه علشان ما تتحرقش مني، وخلي بالكم ان النار هاديه دلوقتي علشان البهارات دي ما تتحرقش، النار هاديه تماما. انا عايزه ريحتهم تطلع، بس ان احنا نرميهم في الزيت كده بتخلي ريحتهم تطلع ونكهتهم تبقى حلوه وطعم البهارات يبقى باين في المحشي كده. 4 كوبايات من عصير الطماطم، انا مستخدمه طماطم لونها احمر وحلوه جدا، ومش هزود صلصه دلوقتي ولا حاجه. لو انتم الطماطم بتاعتكم لونها فاتح زودوا بقى 3-4 معالق من معجون صلصه الطماطم علشان تبقى التسبيكه لونها حلو كده، او علبه صغيره من اللي هي العلب الصغننه بتاعت معجون الطماطم دي. بنحط بقى الملح والفلفل الاسود، انا حطيت الملح بس ما بانش، انا حطيت ملح وحطيت معلقه صغيره من السكر بس ما تصوروش، وبنغطي وبنسيبها تتسبك بقى على نار هاديه لحد لما تقصر كده زي ما انتم شايفين، وتعمل دهون على الوش، تحس انه الدهون عايمه على الوش كده. هو ده التسبيك، عشان محدش يقول لي لا دهون، هو محشي الكرنب والمحشي بتاعنا بيحتاج يتسبك. بنحط بقى معلقه كبيره من الكمون، وده طبعا للكرنبايه الكبيره. الكمون بحطه متاخر شويه علشان ما يمررش معايا، ما بحطوش في الزيت. ولو حابين تزودوا اي نكهه بهارات تانية زودوا. وخطوه بقى مهمه جدا، بناخد شويه من التسبيكه دي على جنب، يعني قد ايه كبشه كبيره كده. انا خدت كده 3 معالق كبيره اللي هو بما يعادل كبشايه كده محترمه، وهشيلهم على جنب وهقول لكم بقى ليه وهقول لكم هنعمل بيهم ايه، بس دول مهمين قوي. وهنحتاج كيلو من الرز المصري المغسول كويس جدا ومش منقوع. كيلو الرز بيعادل 5 كوبايات معياريه. لو عندكم شكاره رز مش عارفين تعايروا، ما عندكوش بالوزن، هاتوا الكوبايه المعياريه كده وعايروا 5 كوبايات معياريه. الكرنبايه الكبيره دي هتحتاج كيلو من الرز، والمقادير اللي انا مديها لكم دي لكيلو رز ولكرنبايه كبيره. طبعا النار هاديه جدا، انا بدي للرز تقليبه خفيفه كده بس مع الصلصه، والنار هاديه، مش بديله فرصه يستوي نهائيا، بس يشرب كده من الصلصه تقليبه خفيفه 30 ثانيه مش اكتر، وبطفي النار. الخطوه دي بتخليه شارب بس شويه من الصلصه واخد اللون، ما يبقاش لونه فاتح. نحطه بقى في صينيه نهويه كده ونفرطه كده عن بعض، وهو سخن لسه بنحط عليه البصل، بقيت كميه البصل بتاعنا، وبنحط بقى رشه من الفلفل الاسود. الفلفل الاسود لما بيتحط في الاخر كده بيبقى نكهته باينه قوي. زودت الملح شويه عشان الملح كان قليل. والخضره بقى بتاعتنا حزمتين بقدونس، حزمتين كزبره، حزمه شبت، الورق فقط، اهم حاجه الورق فقط، ومعلقه صغيره من نعناع مجفف. كله محطوط في بعضه، بس خلي بالكم ان الشبت ده هو روح المحشي. عندي ناس ما بتحبش الشبت قوي فبحط منه ربطه واحده بس، ولكن ممكن تحطوا ربطتين كمان. انا ما بحطش نعناع فريش لانه بيمرر شويه. مفيش نعناع مجفف، كام ورقه كده تفركوهم او تقطعوهم وتحطوهم مع الخلطه. نيجي بقى للرص والتسويه. طبعا بناخد العناقيد اللي احنا طلعناها دي بنحطها في قعر الحله من تحت، والحله من غير ما اغسلها ولا حاجه، مطرح الرز والصلصه وكل الحاجات دي علشان تعزز اللون الاحمر. بنحط شويه عناقيد، شويه من الورق الاخضر، وانا بحط شويه من الطماطم، وده اختياري، ممكن ما تحطوش طماطم. وبنجيب الورقه بقى على كف ايدينا كده زي ما انتم شايفين، نحط فيها كميه من الرز معتدله، مش كتير قوي مش قليل قوي، ونلفها. بصوا بضغط عليها ضغطه خفيفه عشان اوزعها بس جوه، وفي نفس الوقت ما بضغطش قوي، واسيب الرز جوه ما يبقاش واصل للطرف ده وللطرف ده، علشان هو لما هيزيد هيوصل للاطراف. لو وصلته للاطراف من دلوقتي الرز يطلع بره. خدوا بالكم الرز بيزيد لما بيستوي وبيمشي من مكانه بيطلع لبره. بصوا سايباله مسافه ومهويه جوه، موزعاه كده ومهوياه جوه، مش ضغط على الصباع قوي. انا برصهم 4-4 او 5-5، برصهم عكس بعض، يعني 4 بالطول 4 بالعرض، او 5 بالطول 5 بالعرض، والطبقه الاولانيه والطبقه الثانيه اللي فوقيها لو هما مرصوصين بالطول يبقى اللي فوقيها تبقى بالعرض، والعكس، لحد ما اخلص الحله كلها. وطبعا زي ما انتم شايفين ما برصش المحشي لحد الاخر خالص، بسيب كده قيمه رقين علشان هو هيزيد ويطلع لفوق. محشي الكرنب بيحب شوربه دسمه، شوربه لحمه، شوربه فراخ، شوربه بط، شوربه حمام. طبعا يعني البط حلو قوي والحمام حلو قوي، بس اي شوربه عندكم، حتى لو ما فيش ممكن مرقه، تدوبوا مكعبين مرقه كده وتسقوا بيه.
بس بقى شوفوا الخطوة دي هي الأهم. بناخد بقى الصلصة بتاعتنا اللي احنا شلناها على جنب التسبيكة دي زي ما هي كده، بنحطها على الشوربة، وبنزود بقى عليها هنا الشطة. بنحط معلقة صغيرة مليانة كده من الشطة أو أكتر حسب رغبتكم. المعلقة الصغيرة المليانة دي بتخليه سبايسي على خفيف، ممكن تزودوا عن كده. بنحط رشة كمان من الكمون كده، رشة خفيفة كده يعني ب3 صوابع ايديا كده حطيت رشة من الكمون. ونبتدي بقى ايه نسقي المحشي بتاعنا. ما بسقيش شوربة كتير، بصوا بسقي حبة ولازم اهزه كده واوزعه كده في الحلة. شايفين بقى اللون الأحمر باين ازاي دلوقتي؟ هيطلع المحشي معاكم لونه أحمر وهيطلع لونه جميل جدا. بصوا بهز كده اتأكد بس ان الشوربة نزلت، وبعدين ارجع اسقي حبة كمان كده. بصوا واحدة واحدة، ما تدلقش الشوربة كلها مرة واحدة في الحلة. انا عاوزة ان الشوربة تبقى مش مغطية المحشي، تبقى زي ما انتوا شايفين كده. بصوا هو ده، مش عايزاها تبقى زيادة علشان ما يعجنش مني، وانا بعد كده ممكن ازود زي ما انا عاوزة. بنحطه طبعا الاول على نار عالية لحد لما يبتدي يغلي. انا رصاه كويس فمش محتاجة ان احط فوقيه طبق علشان ما يتحركش من مكانه، لكن ممكن تحطوا طبق لو انتوا مش رصينه قوي، يعني حاسين فيه فراغات او فيه فواصل، فخلاص بغطيه لحد لما يشرب الشوربة بتاعته. واول ما يشرب الشوربة بنهدي النار وبنحط بقى كم مكعب زبدة كده، او لو عندكم بقى زبدة فلاحي ولا سمنة فلاحي ما اقولكوش بقى. دي بقى الحتة دي بتنقل المحشي في حتة تانية خالص. بنغطي ونسيبه بقى مع الزبدة بقى كده على نار هادية يستوي بمزاج. طول ما هو بيبقبق كده شوية في سوائل جوه لسه، مش محتاجة أزود تاني. لقيتوه نشف والبخار قل، بتزودوا كبشة كبشة بالراحة كده وترجعوا تغطوا لحد لما يستوي تمام. يستوي على البخار على نار هادية وياخد وقته بالراحة خالص. ما تستعجلوش عليه علشان ما يلسعش، ولا تدلقوا شوربة كتير علشان ما يعجنش. وطبعا لازم نهزه كده بقى. وبصوا ما تقولوليش لا رص ولا بتنجان، محشي الكرنب بيدلق كده على طول في الصينية، مش هنلعب في الثوابت. ده لازم نهزه كده يفرفر كده من بعضه وندلقه بقى زي ما انتم شايفين. بصوا اللون الأحمر، شايفين اللون الأحمر واصل لتحت ازاي؟ مهما سبكتوا الصلصة مش هياخد اللون ده إلا إذا عملتوا التركاية اللي أنا قلت لكم عليها، دي اللي بتديله بقى اللون الأحمر الجميل ده. وطبعا تتحكموا في درجة اللون من حجم، يعني من كمية الصلصة اللي هتحطوها على الشوربة. شوفوا بقى المحشية عاملة ازاي. ملاحظين ان الرز مش طالع بره، مفيش ولا رزاية طلعت بره خالص من وهو اصلا في الحلة، مفيش رز طلع بره، وانا بدلقه مفيش رز نازل معاه. بصوا شوفوا مفلفل بقى كمان من جوه ازاي، تسوية ممتازة. المحشية كده شكلها محترم وابن ناس، باينة قوي انها مستوية على الاخر وزبدة، وفي نفس الوقت الرز مفلفل، ما طلعتش الرز بتاعها بره وبهدلت الحلة. مفيش سر يعني رهيب، هو بس نحط رز ما نوصلوش الاخر زي ما طول عمرنا متعودين. يعني ما تملوش المحشي قوي، سيبوا للرز مسافة، القواعد العادية بتاعتنا بس فكرتكم بيها مش اكتر. هنا بقى رصيت حبة بس كده عشان التصوير، حطيتهم فوق بعض مع ان انا مش مقتنعة بس قلت يلا طبق كده نرصه فوق بعضه وخلاص. ما اقولكوش كان طعمه عامل ازاي بقى، يجنن. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولي رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.